السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كوزين فاتير الجماهيري. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بخير وبصحة جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله باذن الله غنشارك معكم من بين الطويجنات المغربية العريقة المعروفة طاجين بالقرعة خضراء او بالكورجيت والزعتر اللي تيجي الشكل ديالو جميل بزاف، والريحة ديال الزعتر كتجي فيه كتشهي. خليكم معايا باش تشوفوا طريقه تحضير المكونات ديال الطويجين ديالي. اللي انا خديت اللحم ديال الملج، خديت طريفات ديال الملج. بالنسبه لطريقه التحضير كندير زيت في تقريبا ربع كاس ديال زيت الزيتون اولا زيت البلديه في كوكوط اولا في طنجره الضغط. كنضيف عليها الطريفات ديال اللحم وبعد ما كياخذوا شويه اللون كيتحمروا في ديك زيت الزيتون اولا زيت البلديه كنضيف عليها البزار او فلفل اسود، كنضيف عليهم سكينجبير اولا زنجبيل بودره وشويه د الملحه، وكنضيف بصله كبيره شويه كنقطعها طريفات صغار اولا كنشلضها طرف صغار، وكنكون موجده الماء مغلي حدايا ولا الماء غليان كنضيفوا عليها. كنحاول نخوي الماء غير في الجنب باش نمرق صافي، وتنخلط معاهم ديك البصيله اللي ضفت عليها، وكنغطي الطنجره ديالنا اولا طنجره الضغط كنسدها وكنخلي اللحيمه كطيب. تقريبا الملج معروف ما كياخذش وقت بزاف في الطياب، يعني تقريبا نص ساعه في الكوكوط كتكون اللحيمه ديالي طايبه صافي. من بعد ما طابت ديك اللحيمه ديالنا غنضيف عليها طريفات ديال القرعه اولا طريفات ديال الكورجيت. تشوفوا اللحيمه ديالي طايبه واخده اللون ديالها ذهبي. كنضيف دوك الطريفات ديال القرعه خضراء حتى كنضيف الطريفات كاملين، وكنزيد عليهم شويه الزعتر تنحكو بالاصابع ديالي اولا كنحكو بالكف ديال يدي. انا عندي هنا الزعتر ناعم وما نقولش لكم من مع الطنجره كتغلي كتعطي الريحه ديال الزعتر مع ديك اللحيمه ومع القريعه كتعطي الريحه رائعه جدا. صافي كيمكن لي ندير القرعه هنايا وكيمكن لي نستفها عاوتاني في الطاجين بطريقه اخرى. كنخوي ديك المريقه ديالي وديك اللحيمه وكنستف عليها القريعه اولا الكورجيت كنستفهم في الطاجين مباشره، لان القرعه خضراء معروفه ما كتاخذش وقت بزاف في الطياب. وبعد ما طابت صافي وتقلت المريقه ديالي ونشفات كنستفهم في الطاجين اللي غادي يتقدم فيه الطاجين ديالنا. ولكن ما قلت بالطريقه الثانيه كناخذ نفس المريقه وكناخذ اللحيمه كنديرها في الطاجين بهذه الطريقه، وكتعطي كيف ما شفتوا انا خديت القرعه بجوج الالوان جا الشكل ديالها راقي وجا جميل بزاف. كنتمنى لا فيديو ديالي تعجبكم، ولا عجباتكم لا فيديو ديالي ما تنسونيش من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس فضلا وليس امرا. اللي مازال